بس يا فتحي الفيديو ده خد شوفه من الاول. دي حريقة؟ مش تقريبا عيل بيقع؟ دي حريقة شغالين. هيرموا في ايه؟ هيرموا عيل في ايه؟ في ايه؟ بقية الفيديو. لا خلاص اتخنقت. في ايه والله؟ انا ساعات بتخنق من نص الفيديو بمشي. انت ما عندكيش دم. بقول لك نشوف الواد اللي وقع ده ولا ده ما تشوف رموا ايه من من فوق تليفونك يا امه. فتحي خلاص. ما هو الفيديو مش عندي. دور عليه. انا مش لازم اكمل فيديو، ساعات بحس لو خلاص لا مش عايزه اكمل. طب وانت وديتولي خليتني اشوفه ليه طيب؟ خليتني اشوفه ليه؟ ما انا كنت قبل ما اديهولك كنت حاسه ان انا عايزه اتفرج، فده لما اتفرجت حسيت لا مش عايزه اكمل. عادي يعني انا مالي طيب. دي هرمونات دي ولا ايه دي كمان؟ انا مش فاهم ايه النوع الجديد ده؟ ايه النوع الجديد ده؟ ايه النوع الجديد ده؟ نوع جديد؟ انت شايفني بثلاث مناخير؟ ولا يا نيمو انت بتتفش عليا ولا يا نيمو؟ ايه يا عم امك دي يا عم؟ ايه ده؟ ايه ده بجد؟ ايه فتحي في ايه؟ فين؟ هو ايه اللي انت مش اللي انت عاملاه ده طبيعي؟ اه عادي يعني بيحصل كتير؟ بيحصل في اي بيت بيحصل ممكن. مع اي حد؟ ممكن. طب مش انت بتقول ايه البرد اللي انت فيه ده؟ انت مش قلت لي اتفرج على الفيديو ومش هو انت مالك بتخلينيش متضايق اكمله ليه؟ ليه؟ ما اتحمل عايز هنستفاد اعرف حاجه لما نعرف؟ مش هنستفاد حاجه لما نعرف. ايه ده؟ ايه ده؟ لا انا هقوم. لا بجد ايه ده؟ ايه ده بجد؟ ايه ده؟ ده ايه ده؟ غريب جدا.